السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في قناتي، قناة مطبخ حورية. كما العادة عندنا اليوم فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. راح نديرو النعمة او شخشوخة النعمة. نحطو 3 كيلات دقيق مع كيلة فرينة ونخلطوهم مليح، ما نساوش الملح حسب الكمية اللي ديريها. نبلو بالماء، نبداو نبلو الدقيق تاعنا بالماء ونخلطو. بالطريقة هذه كما تشوفوا نخلطو مليح الدقيق ونعجنو بشوية حتى نلمو العجينة كاملة. البنات هنا ما تبلوش الدقيق ياسر، غير بشوية حتى تلموه باش من بعد ما تحصلوش في العجينة تجيكم جارية. نحاولوا بشوية نعجنو ونبلو، نعجنو ونبلو حتى نتحصلوا على عجينه طرية ومتماسكه، ما هي طرية خلاه ما هي ناشفة خلاه. كي نكملوا العجين نحطوها ترتاح كما قلت لكم، بلوا بشوية وعجنوا، بلوا بشوية وعجنوا حتى تطرشق معاكم العجينة، ونخلوها ترتاح ساعة ساعتين كما حبيتي. وقد ما خليتيها ارتاحت قد ما تجي معاك مليحة. هنا العجينة بعد ما ارتاحت كما تشوفوا ها هي وين، حطوها في plat مدهون بالزيت ولا هنا فرشت له نيلون، نيلون دهنته بالزيت باش طير لي الكعبة، ونحطو كويرات تاعنا تاع العجينة كيما هذه بالطريقة هذه، ما نقربوهمش مليح لبعضاهم باش ما يلصقوش، وندهنوهم من فوق بالزيت ونغطوهم بالنيلون ونخلوهم شوية ثاني يرتاحوا، ونبداو نحلو في الكعبات تاعنا بالزيت. نحلوها الكعبة تاعنا مليح كيما هكا، لازم تجي رقيقه، نحاولوا ما نقطعوهاش، نجبدو الاطراف الحواشي يعني، نطوطوها مليح. هنا قد ما خليتو العجينة ارتاحت قد ما تعطيكم الطوع. هنا تحطي الطاجين تاع الحديد يسخن وتحطي بالكعبة، كل ما طيب الوجه تاع الكعبة هذيك الفوقاني تدوريها وتحطي كعبه اخرى او ورقة اخرى كما تشوفي هنا بالطريقة هذه. كل ما طيب وحده ندوروها على الوجه الاخر. وهنا النار تكون هادية خلاص، تخلي حتى الطاجين يسخن مليح وتبداي طيبي فيه. هنا الفيديو تاع اليوم فيه طريقه العجينة كيفاه نعجنوها وكيفاه نطيبوها وكيفاه نقصوها، واللي حاب لاصوص تاعها ولا طريقه تاع تفوار يدخل قناتي يلقى الطريقة تاع تفوار ولا صوص تاعها كيفاه يطيب. هنا راهي طابت معانا كما تشوفوا، كل ورقة فوق اختها. دركا نروحوا لطريقه التقطيع او كيفاش نقصوها بالمقص. اللي حابة تفتفتها بيدها normal، كل واحد واش يحب. انا المرة هذه راح نديرها طويلة على شكل اشرطه طوال ونقصها بالمقص. نتمنى البنات الفيديو تاع اليوم عجبكم واستفدتوا منه. ما تنساوش abonner للقناة و j'aime وتعليق اذا ممكن، والى اللقاء في فيديو جديد وفكرة جديدة او طبخة جديدة.